مرحبا، اليوم عندنا معلومات عن شراب إكسكاف. شراب إكسكاف يتكون من مادة ديكستروميثورفان. طبعا هذا الشراب مشهور جدا باسم سيديلار. طبعا شراب ما يشرب فقط بوصفة طبية، ويستخدم للسعال الجاف، جدا فعال في علاج السعال التحسسي أو السعال الجاف. هذا الشراب يستخدم 3 مرات باليوم بعد الأكل، من أعمار 6 سنوات فما فوق، 4 سنوات فما فوق، البالغين، كبار السن. أيضا بالنسبة للأعمار هم 3 سنوات وتحت، الأفضل استشارة الصيدلاني أو الطبيب حتى يحددوا لك الجرعة حسب الوزن. هذا الشراب موجود على العديد من الأشكال، مثل موجود حبوب للبالغين، أو موجود على شكل أقراص للمص، أو موجود على شكل جل، أو موجود على شكل قطرات للرضع، أو العديد من الأشكال الدوائية لمادة الديكستروميثورفان. مثل ما قلنا اسمه التجاري هو زيديلار أو